je vais partager avec le bureau d'IRI. Voilà. Bien. دونك غنبداو السويتشين. اول حاجه اللي كتبغي تكونفيغوري ان سويتش راه بحال ان روتور في لو كاريال. كتجيب واحد البيسي وكتلوغ كتكونيكتا بواحد الكابل كونسول وكتبرونشي عاوتاني في السويتش. في البيسي كنديرو البور ار اس 232 وفي السويتش كنديرو هذاك البور كونسول. دونك هنا غناخدو هاد 2960 غناخدو بيسي مثلا في لو كاريال. كنجيو هنايا كنعزلو هنا ال RS 232 وكنعزلو هنايا الكونسول. كنانستاليو هنا ديك اللوجيس. وي علاش؟ لان انا ما سمعتكش. عرفتش واش انا دونك كاين لوجيسيال تيرا تيرم، كاين بوتي، كاين ايبر تيرمينال. بحال كيف كنا شنا بالنسبه للروتر. كتانستالي شي لوجيسيال من هادو كتجي هنا ليكيفالون ديالو. كتجي هنايا وكتكليكي على تيرمينال وكدير اوكي. هنا راك ملوغي اون مود كونسول. كدير اونطري. فوالا هذا هو لو مود اوتيليزاتور سامبل. ليكيفالون ديال هاد الخدمه هادي هو تجي تكليكي هنا على السويتش ديريكتومون وتكليكي على الكوموند لاين انترفيس و سا ريفيان اون ميم. دونك هنا نديرو لا كونفيغوراسيون دو باز. وي لا كروس بارطاجا معنا. راني مبارطاجيها، غير شوف واش ما كاين. كتبان. كتبان. شوف الكونيكسيون انت ديالك واش هي هذيك ولا لا. انا راه عندي باينه ليكرون اللي بارطاجي، غير ديكونيكتا وعاود تكونيكتا مزيان. دونك نجيو هنايا نزومي لكم واحد شويه. فوالا. دونك هنا كنديرو enable pour passer en mode privilégié, conf T pour passer en mode configuration globale, hostname S1 pour donner un nom au switch, enable password Cisco pour donner un mot de passe pour le passage en mode privilégié. باش كتيستي كدير disable كدير enable كتلقى سيسكو. كدير conf T عاوتاني كدير enable secret Cisco 2. هذا كيكون مود باس كريبتي. دابا ملي ندير اكسيت غندير ديزيبل باش نخرج للاتيزاتور سامبل. غندير انيبل. غندير سيسكو ما غيقبلهاش. علاش؟ حيت هاد سيسكو 2 الي بلو سيكوريزي. دونك غندير سيسكو 2 دونك راه رومبلاس علينا الاخر. كونفتي مود باس بور لا كونيكسيون اون مود كونسول. لاين كونسول 0 باسورد سيسكو لوغين اكسيت بحال الروتور. لي لين فيرتويال كتقول لي لاين في تي يغريك 04 باسورد سيسكو لوغين. وكاين هذيك لوغين سانكرونيس لوغين ب2 جي سانكرونيس. وكاين عاوتاني اكزيك تايم اوت. شحال غيبقى ديال الوقت خدام الى يعني سي اون في ريان سي اون ريست اناكتيف. هذيك لا سيسيون il va durer combien de temps. نقدر نقول لي مثلا 15 دقيقه علامه استفهام 30 ثانيه. دونك هنا لا سيسيون لا ما درت والو انا لمده 15 دقيقه 30 ثانيه راه غاديكونيكتا مزيان. كاين الميساج ديال بانيير بانر موت دي. كتفتح دياز كتقول مثلا اكسي انتردي وكتسد دياز. وكاينه كريبتي تو لي مود باس. بعدا قبل ما نكريبتيهم غنديرو دو شو ران pour afficher la configuration courante. ها هو enable secrets. Il est crypté en utilisant l'algorithme MD5. الرمز ديالو هو 5. هنا enable password سيسكو ما مكريبتيش. ملي كتزيد تهبط بونطري كنكليكي على اونطري باش كنهبط نشوف لا كونفيغ. كنهبط هبط كيتبان لي هنايا لاين كونسول هذا سيسكو ولاين في تيغراك سيسكو وكلشي كيبان لي عنده المود باس ديالو اون كلير. دونك كندير سيرفيس باسورد encryption pour crypter les mots de passe actuels et futurs ودرت WR pour sauvegarder. حتى لهنا كتبان لي لا كونفيغوراسيون ديال الروتر مع السويتش بحال فاش كيتبدلوا. الا درنا شو اي بي انترفيس بريف. دونك هنا اي بي ادريس ما كاينش ادريس اي بي. فرضا بغيت نعطي ادريس اي بي ل اف 020 اف 020 كنقول كونفتي انت اف 020 كتقول لها اي بي اد مثلا 10 001 255 ما يقبلش لك. انت الا درتي اي بي اد علامه استفهام ما كايناش اي بي ادريس. دونك هاد لي زانترفاس ديال السويتش ما كنقدرش نعطيهم دي ادريس اي بي. هذا هو الفرق الوحيد ما بين السويتش والروتر. دونك لو رول ديال السويتش شنو هو غوليي دي ماشين appartenant au même réseau. شنو appartenant au même réseau يعني عندهم لا ميم ادريس
ريزو. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني غنشوفوه ملي نبداو نقراو لي فيلان. دونك هنا غنشدو هاد السويتش غنبروشيو هنا لي بورا بحال ديال السويتش، حيت ما قريناش لي فيلان راه بحال. فوالا. نعطي هاد البيسي هذا مثلا 10,0,0,2، ونعطيو لهذا بيسي لاخر غنعطيه لادريس 10,0,0,3. فوالا. كنبينغي من هنا لهنا. دونك خدمة السويتش هو يورو اليوم اون غيزو هاي سكسسفول. علاش؟ حيت كينتميو لا ميم غيزو وعندهم لا ميم ادريس اي بي. هذا عطينا 10,0,0,2 وهذا عطينا 10,0,0,3. دونك كينتميو لا ميم غيزو. حتى لهنا مزيان. دونك المشكل اللي بقى لينا هو هاد السويتش هذا ما قدرناش نعطيو ادريس اي بي. وبما ان حنا كونفيغورينا لاكسي ا ديستونس، درنا ديك لاين في تي ايغريك اكسيتيرا 04 باسورد سيسكو لوغين اكسيت. حنا في الروتور ديك لاكسي ا ديستونس كنا كنديروه فيا لادريس اي بي ديال الروتور. هنا السويتش دابا باقي ما عنده حتى ادريس اي بي. دونك ما نقدرش انا نكونفيغوريه ا ديستونس، يعني بشي بي سي ا ديستونس ما نقدرش نطلق على السويتش حيت ما عنديش ادريس اي بي ديالو. ابار المود كونسول حيت ما كنحتاجش ادريس اي بي. مي المود كونسول خصك تكون قريب للسويتش، هو قريب للسويتش. مي الا بغيت نكونفيغري السويتش ا ديستونس خصني ادريس اي بي ديالو. هنا كاين واحد لا نوسيون جديده ديال واحد الانترفاس فيرتوال كنسميوها فيلان 1. كتجي هنا للسويتش باش نتيستيو التالنت، كتقول لي انت فيلان 1 وكتعطي ادريس اي بي اد مثلا 10,0,0,1 255 نو شات داون. الشابتر سويفون هو غنهضروا على شنو هما لي فيلان. فوالا هي خدات لادريس اي بي. ملي دير دابا شو اي بي انترفيس بريف كتهبط كتلقى راه كاينه في فيلان 1 خدات لادريس اي بي ليطا ديالها اب مزيان. ملي نبغي نترنيتي السويتش غنجي هنايا وغنجبد الدوس كوماند برومبت وغنقول لي تيل نت هذيك لادريس اي بي اللي عطينا لفيلان 1 10,0,0,1. طلب مني المود باس نقول لي سيسكو. فوالا انيبل سيسكو 2. ونقدر نقول لي كونف دي هوست نيم اس 2 وهنا كونفيغوريت سويتش ا ديستونس وها هو ولا سميتو اس 2. دونك هذه هي لا كونفيغوراسيون دو باز ديال السويتش ها هو ولا سميتو اس 2. دونك هنا شنو اللي جديد هو عطينا لادريس اي بي لفيلان 1. ودابا نشرحو شنو هو فيلان 1 كيفاش درنا. لا درنا انت فيلان 1 اي بي اد 10,0,0,1 255 ودرنا نو شات. وباش تيلنيتينا جينا هنايا في الدوس درنا تيلنت 10,0,0,1 وعطينا المود باس ديال لينين فيرتوال. دونك هادي هي لا كونفيغوراسيون دو باز ديال ان سويتش. شكون اللي ما فهمش شي حاجه؟